المرة الجاية لما تدخل سوبر ماركت ما تبصش للأسعار، بص لعينك، لأن في الغالب عينك اختارت قبل ما عقلك يفكر. أنا دكتور محمد سليمان وده بيزنس على السريع، المكان اللي هتبدأ فيه تشوف البيزنس في كل حاجة حواليك. تخيل إن عندك منتجين، واحد سعره 80 جنيه والتاني 120 جنيه، لو أنت صاحب السوبر ماركت هتحط أنهي واحد قدام عين العميل؟ الإجابة مش صدفة. بص لأي رف في السوبر ماركت، فاكر إن المنتجات اتحطت عشوائي كده؟ كل سنتيمتر في الرف ليه تمن، وفي شركات بتدفع فلوس عشان منتجها يبقى هنا. في عالم التجزئة في قاعدة مشهورة اسمها الاي ليفل از باي ليفل، يعني المنتج اللي عينك بتشوفه بسهولة غالبا بيبيع اكتر. خليني اسألك سؤال تاني، ليه منتجات الرخيصة كتير بتكون في الرف اللي تحت، وعشان توصل لها لازم تنزل بعينك وتدور؟ عقلنا بيحب الاختيار الاسهل مش الاصعب. بص على رف الحلويات المخصص للاطفال، هتلاقي الشوكولاتة على مستوى عينه. يبقى السوبر ماركت مش بيرتب منتجات، هو بيرتب رحلة عينك. ولو عندك محل او موقع الكتروني، اسأل نفسك ايه اهم منتج او اعلى هامش ربح؟ هل هو اول حاجه العميل بيشوفها فعلا؟ في البيزنس المكان مش تفصيله، المكان استراتيجيه. ومن النهارده اول لما تدخل سوبر ماركت بص للرف قبل ما تبص على المنتجات، واسأل نفسك مين دفع عشان يبقى قدام عيني. وفي النهاية أحيانا بنفتكر إننا اخترنا المنتج، لكن أوقات كتيرة مكان المنتج هو اللي وجه اختيارنا. جاوبني في التعليقات، لما بتدخل سوبر ماركت إيه أول رف بتبص عليه تلقائيا؟ وبتلاقي منتجات إيه عليه؟ أنا هكسبك جنيه واحد بس وأخليك تحس إن المنتج أرخص بكتير. إزاي؟ ده موضوع الحلقة الجاية.